كيف القدس؟ الحمد لله. מה העניינים? אתה שומע אח שלי, הכביש סגור כרגע. الدنيا هذا اللي كان ناقصني، هسه بكره بطحوني من الشغل. شو في، كله تمام؟ في شي حاجز على الفوت على البلد. אני ממש מתגעגע אלייך. אתה תתקדמי. תגיד, אתה יודע מתי הולך להיגמר כל המצור הזה פה? אין לי מושג. تيرو، تيرو! مع ميرا كل شيء تمام؟ أنا عم نمرق فترة مش كتير منيحة. אני אח שלו, אני עובד בשירות לקוחות. نعيمي، وجيت أقول لك إني أنا بحبك كتير كتير كتير. بس كل هذا الوضع كل شيء بيرجع تمام.